لا زالت تتواصل جلسات بقصر الخامس لمناقشة أهم النقاط والمواضيع التي تسهم بشكل كبير في رسم خارطة طريق جديدة لتشاد من أجل الوصول إلى الأهداف المرجوة. فلجنة الإصلاح المؤسساتي والدستور والعملية الانتخابية هي واحدة من لجان الحوار المختلفة وتضم 800 مشارك. حينما قبلوا الجميع في هذه القاعة أن يسجلوا في هذه اللجنة رقم 2، سجلوا ليناقشوا شكل الدولة والدستور وإصلاح المؤسسات والعملية الانتخابية. هذه المواضيع الأربعة وما يندرج تحتها، جميع الجمعية العمومية الموجودة هنا جاءت لتناقش هذه المواضيع لتوحيد الفكرة وعموم الفائدة والخروج بنتيجة تمثل الدولة السيادية. هذا وبعد قراءة التقرير العام والنقاط التي تناقش خلال الجلسات المختلفة، ستشرع اللجنة في العمل مباشرة، ذلك بعد تقسيم المشاركين إلى 3 لجان فرعية لكل لجنة موضوع واحد، خلال جلسات عمل مختلفة تعقد في صالات كل من الهيئة الوطنية للإعلام السمعي البصري ونما وصالتين بمركز سيفوت، بغية وضع النقاط على الحروف للخروج بنتائج جيدة تحقق الهدف المنشود.